السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل متتبعي الكرام. أجدد لكم الشكر وأحيي تواصلكم ودعمكم للقناة. اليوم حلقة جديدة ودرس جديد. سنتعلم بطريقة احترافية رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة وخطوات سهلة. في البداية التخطيط. لاحظوا الخط الأفقي اللي قسمت به اللوحة ديالي، ولاحظوا التفاصيل ديال التلال تحت اللي غيكونوا فيها ثلوج. لاحظوا العملية ديال التعطير سهلة. اللون الأصفر أوكر مع أصفر حامضي. لاحظوا العملية ديال الطلاء بطبيعة الحال. هذا اللون دافئ من الألوان الدافئة الأصفر، وكنلون به السماء كيف ما شفتوا، والحدود ديالو غتكون حدا الخط اللي قاسم اللوحة. وغادي نبدل اللون الآن. شوفوا اللون الأحمر درجة رائعة، غادي ندمجها مع اللون الأصفر باش يعطي واحد اللون يناسب اللون الأصفر للفوق. لاحظوا التدرج اللوني، لون غروب كيف ما كتشوفوا، تدرج خفيف. وراني درت طلاء ديال اللون الابيض وحاولت نخلطو وندمجو مع الماء باش يكون سلس ويساعدني في الصباغه. الالوان اللي درتها الفوق في السماء غنحاول نديرها كانعكاس لتحت في البحيره. لاحظوا الالوان، الا انني غنحاول ما امكن نغمقها وغنغير لها الطبقه ديالها والدرجه ديالها. اللون الاوكر الاول راني درتو الاول، ثم غنضيف عليه بعد البرتقالي اللي غيكون في حدود الانعكاس، يعني مباشرة تحت اللون الأحمر. برتقالي خفيف. وهنا راه درت 3 درجات ديال اللون الأصفر، لون أصفر حامضي واللون أصفر أوكر واللون أصفر خففته باللون الأبيض، عطات الدرجة الآن اللون البرتقالي. لاحظوا. ثم غنضيف لون أصفر آخر فوق في السماء، دمجته مع اللون الأسود. لاحظوا عطى لون زيتي، اصفر زيتي، وغنديرو كسحب ما غتبانش 100%، ولكن غتعطيني واحد التدرج وانعكاسو. هاد اللون غنديرو لتحت كيف ما كتشوفوا الان. ضروري الالوان اللي تكون الفوق غادا تنعكس على البحيره لتحت، وتكون كاع الدرجات اللي في لون السماء تكون لتحت. الان غنجيب اللون الرمادي والبنفسجي والازرق والابيض باش نحاول ندير فراش لالوان الثلوج اللي غتكون في هذا المنظر. المساحه كلها اللي باقا بيضاء غادي نحاول نلونها بهذا اللون، وبطبيعه الحال هذا فراش فقط. من بعد غادي نبدا في التفاصيل ديال الالوان الاخرى كيف ما غتشوفوا. وما تنساوش دائما وانتم كتشاهدوا في هذه التقنيات الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، اؤكد، والضغط على زر لايك ليصلكم كل جديد، ولتدعموا قناة مصدق رسم التي تحتاج إلى الدعم دائما أحبابي. ولاحظوا العملية ديال توزيع الفراش، وضروري كنضيف البنفسجي أحيانا كيف ما شفتوا على الجهة اليسرى لتحت. عطيت البنفسجي باش تبان هاد المساحة فيها لون بنفسجي وغامقة، لأن غيكون فيها انعكاسات مظلمة شيئا ما غتعطي الظل لهذا اللون. لاحظوا التوزيع ديال اللون بكل سلاسة. يكفي انني نحاول ندير طلاء ديالي ونبدل الالوان كيف ما شفتوا، ونحاول نمشي مع المنظر مرحلة بمرحلة كما ترون كما تشاهدون. الان غنمشي لخط الافق مباشرة، غندير لون رمادي وبنفسجي وازرق، ونضيف عليه شيئا من الاسود، يعني الرمادي غادي نقوي شيئا ما، وندير اشجار بعيدة غتكون في حدود خط الافق كيف ما كتشوفوا. خط الافق هو الخط اللي قاسم ليا اللوحه الان. ولاحظوا اللون ودرجه اللون، ولاحظوا الموتيف ديال الاشجار غتكون كخلفيه كذلك بالنسبه لهذا المنظر المليء بالثلوج. وشوفوا المساحه اللي خداو هاد الاشجار في الخلفيه. الان غادي نحاول نملا الجهه اليمنى باشجار اخرى ولون اخر، اللون البني فيه اللون الاحمر والاسود وشيء من الابيض، وضفت ليه حتى الاصفر باش يبان فيه انعكاس الوان السماء.
ضروري التركيبه ديال الالوان خاصها تكون متماسكه. لاحظوا الشجره اللي غتكون في الخلفيه كذلك، هذه غتكون خلفيه ديال الاشجار اللي غتكون مالئه المنظر الطبيعي ديالي. لاحظوا اللون البني كيفاش داير، خفيف كانه احمر ولكن راه خالط. لاحظوا الضربات والموتيف ديال الاشجار. وضروري نغير من طبقه اللون باضافه الاصفر احيانا. لاحظوا الاسود الان غادي نبدا نغمق في الجهه تحت باش تعطيني تدرج لوني من التحت الى الفوق، غيعطيني اللون بني متدرج، لان التحت ضروري كاين تداخلات غيكون اللون غامق شيئا ما. الان اللون الاسود، ولاحظوا الدرجه ديال الالوان كيفاش بديت كنطلع بها شيئا فشيئا. بديت بالبني خافت ثم غمقت البني ودرت الاسود في الاخير باش ندير اشجار اخرى بلون بني اخر يميل الى الاسود. بطبيعه الحال غندير فيه اللون احمر واسود. غنمشي قبل ما ندير هذه العمليه نمشي نوزع سحب في السماء باللون اصفر حامضي اللي ضفت عليه الابيض والاسود كذلك، لان هاد الدرجه ديال اللون خاصها توحي للدرجه الاولى اللي شفتو كانها سحابه في السماء مظلمه، غنعطيها اضاءه من التحت وما غتبانش الاضاءه، يعني غيبان تناغم ما بين لون الظل ولون الضوء في السحابه. لاحظوا السحابه غتبان كانها يعني مشتته في السماء. ونعطي الالوان الاخرى في البحيره، نضيف اللون البرتقالي بقوه نوزعه في الاتجاه اللي غيبان فيه الانعكاس، ونمشي الشجره اللي في الخلفيه نضيف لها اللون البني غامق. لاحظوا باش تبان اشجار متداخله وغتكون في الخلفيه. ولاحظوا الضربات ديال الفرشاه وطريقه توزيع موتيف ديال الاشجار. الان غندير شجره اخرى صغيره. لاحظوا اشجار متماسكه، منها الكبيره ومنها الصغيره دائما، وحتى الالوان متنوعه. الان غادي باللون البني غنبدا نرسم في بيوت على مستوى خط الافق فين درت الاشجار في الاول باللون البني. لاحظوا كانه اللون الاسود ولكن راه فيه لون اسود واحمر. كندير شكل ديال مستطيلات ونملأ الفراغات بهذا اللون، لان هذه الوان ظل فقط، فراش للالوان. من بعد غنبدا نوزع كما اعتدتم الوان الاضاءه. الان غنجيب اللون الازرق والابيض باش نبدا نوزع في ثلوج. والازرق والابيض ضفت ليه الرمادي اللي درتو في الخلفيه ديال الاشجار باش تكون دائما الاضاءه من نفس عائله الوان الظل. لاحظوا الضربات ديال الثلوج اللي غتكون منسابه على الاشجار كذلك. ولاحظوا الضربات ديال الفرشاه وتوزيع لون الثلوج على الاشجار. كنركز على الجهه اليسرى كاضاءه، ولكن كندخل باللون ديال الاضاءه مره على الجهه اليمنى بحكم الانعكاسات وتوافق الانعكاسات في المنظر. ولاحظوا راه كنضيف احيانا اللون الابيض خفيف باش ينسجم مع اللون الازرق والرمادي. الان غادي نأطر ونخطط بيت كبير منزل على اقصى الجهه اليسرى، وغادي يكون وسط الثلوج وقاسم لي حتى خط الافق، يعني على مستوى الاشجار اللي في الخلفيه. غادي نخططو ونلونو باللون الاسود كخلفيه دائما وكفراش. وهذه المساله حاولوا ما امكن تستوعبوها، لان هذا الفراش كيساعدكم في اكتشاف الالوان اللي كتجي في الاضاءه. وضروري نختار الالوان ديال الظل كما اختار الوان الضوء. التحت غيكون بني، هذا اللون الاسود التحت بني. ولاحظوا راه كاين اختلاف، واخا كيبانوا اللونين تقريبا بحال الا ان التحت كله ديال الجدار كله بني والفوق ديال القرميد وديال السقف اسود. مجرد ما غندير الطلاء غيبان لكم الاختلاف ما بين اللونين. ولاحظوا عمليه التلوين كنحاول نمشي مع الخطوط اللي اطرت وخططت بدقه، ما نفوتش الخطوط ديالي.
ولهذا اختاريت فرشاة الانجولو باش نحاول نخطط بدقة ونلون بدقة. الان بفرشاة لسان الطير غندير جذوع ديال الاشجار متوازية على مستوى سقف المنزل وغيكونوا كخلفية، ثم ندير الاوراق ديال اشجار الصنوبر. لاحظوا اشجار الصنوبر كيفاش غادي نبدا الرسم في الاوراق، وبطبيعة الحال باللون الاسود والبني. درت اسود وبني ماشي لون واحد، حاولت نداخل ما بين الالوان في الجذوع باش تبان فيها انعكاس ديال الالوان الاولى الاسود والبني. بطبيعة الحال الانعكاس راه خارج من البيت في الصورة، ومن الاشجار اللي على الجهة اليمنى، ومن حتى الوان الدافئة اللي كاينه في المنظر. لذلك اعطيت هذه الدرجة ديال اللون. حاولوا تفهموا هذه المسألة. ثم بفرشاة المروحة غنوزع اوراق اشجار الصنوبر، ولاحظوا هذا الشكل ديال هاد الاشجار ديال الصنوبر مختلف على الاشجار الاخرى اللي كنرسم. الشكل ديالها هذه الاوراق معزولة على الجذع كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا غادي نملأ الجهات اللي خاويه من الجوانب، لان غتجي الوان الضوء والوان ثلوج غتكون تما. نحاول ندعم اللون الاسود والبني. لاحظوا كنبدل فرشاة الانجولو، فرشاة انجولو اخرى مقوسة، يعني عندها شكل مقوس من الفوق، وكتساعدني باش ندير مثل هاد الاوراق بخفة وبسهولة. لاحظوا الخلفية ديال البيت كلها اشجار كيف ما شفتوا، مما زاد هذا المنظر جمال ورونق. غنحاول نمشي على نفس النسق ونملأ الجذوع بأوراق أشجار الصنوبر بضربات متوازية كيف ما شفتوا. الأوراق تكون متوازية وفي شكل هرمي، كتعطيني أشجار صنوبر دقيقة وجميلة وسهلة. وهذه كل ألوان ظل كنهيئ فيها. غنمشي على نفس الطريقة، نجيب جذوع كبيرة على الجهة اليمنى، دليل على أن الجذوع قريبة هذه والأخرى بعيدة، أشجار أخرى بعيدة وهاد الأشجار قريبة. لذلك دائما كل ما قربت من الصورة كنحاول نكبر الحجم ونغمق اللون. لاحظوا أوراق ديال أشجار الصنوبر، نحاول ندير جذوع رقيقة وندير واحد الكتلة ديال الأوراق من الجوانب ونداخل الأوراق. لاحظوا العملية، عملية توزيع الأوراق بلون الظل لأشجار الصنوبر وبفرشاة الأنجولو. تقريبا راها نفس الأشكال غتكون في المنظر كله تقريبا. لاحظوا التوزيع، نحاول نداخل الأوراق. نبدأ الآن في توزيع الثلوج، اللون أزرق وبنفسجي وأبيض. نديرو في المنازل اللي في الخلفية حدا خط الأفق، نملأ واحد الجهة فقط ونخلي الجهة الأخرى ديال السقف باينة، لأنني غندير ألوان أخرى منها الأبيض. كذلك بالنسبة للبيت، البيت غندير السقف جهة منعكس عليها الإضاءة وجهة منعكس عليها لون الثلوج. كون الآن غندير لون الثلوج، اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض. ولاحظوا درجة اللون بفرشاة الأنجولو كنوزع ثلوج، وهذه كلها ثلوج، مع أن الألوان غتكون مختلفة. على الجهة اليسرى غندير هذا اللون، والجهة اليمنى غيكون اللون الأبيض. ولذلك الألوان ديال الثلوج منعكسة في هذا المنظر، غيكون فيها الأبيض والأزرق والبنفسجي وهكذا. لاحظوا درجة اللون اللي درت في السقف غنخففها بالأبيض ونوزعها لتحت في الأرضية. غادي نبدأ رسم في ثلوج الآن، درجة اللون بنفسجي وأزرق وأبيض، وضفت حتى شيء من اللون الأسود قليل. نبدأ نوزع الآن في الثلوج. لاحظوا الطريقة ديال توزيع الثلوج بفرشاة الأنجولو وكيفاش كنخدم
بالفرشاة مسطحة باش تعطيني الموتيف. لاحظوا العملية ديال توزيع الثلوج، كنحاول ندير ضربات هنا وهناك ونخلي الخلفية ديال اللون تحت باينة باش يبقى يبان، تبان الأرضية وتبان الخلفية ديال الظل ديال الألوان، ويبانوا الثلوج واضحين كيف ما شفتوا. لاحظوا التوزيع، دائما الفرشاة كنحاول نسطحها، لأن هاد العملية ديال تسطيح الفرشاة كيعطيني الموتيف، كيبين لي شي تحديدات، كتعطيني الضربات ديالي واقعية كما ترون، وبعملية سهلة كنجر الفرشاة بكل سلاسة باش نحظى بهذا الموتيف. وهذا اللون راه ما غيكونش هو الاخر، لانني غنضيف اللون الابيض كختام للثلوج. اللون الابيض هو اللي كيعطي الاضاءة، وكان كيف ما كنقولوا كيشعل الالوان في المنظر الطبيعي. الان غندير اللون الابيض، لاحظوا ضربات اللون الابيض كيفاش غتبدا تحدد ليا في شكل الثلوج في هذا المنظر بنفس الفرشاة. وما نغسلش الفرشاة، كنخلي نفس الالوان اللي خدمت بها في الاول ونضيف لها الابيض، باش حتى في العملية ديال توزيع اللون الابيض يدمجوا بعض الالوان يدخلوا في الابيض، وبهكذا نكون كنحظى بموتيف من حيث لا اشعر، وجميل رائع كيدمجوا لي الالوان بهذه الطريقة. لاحظوا توزيع اللون الابيض في الثلوج، ولاحظوا شكل تسطيح الفرشاة كيفاش كنسطحها وكيفاش كنجر وكيفاش كندير العملية بخفة باش يعطيني الموتيف. لاحظوا نعاود نكرر دائما عملية طلاء وتوزيع اللون الأبيض بشكل جميل وخفيف واحترافي، ونحظى دائما بالموتيف بهذه الطريقة، ونخلي النسبة ديال اللون لتحت كما أقول، لأن اللون لتحت هو اللي كنعتمد عليه هنا في إظهار البعد الثلاثي والواقعية في المنظر. الآن غنمشي للجهة اليمنى اللي في البيت، غنوزع الإضاءة الآن باللون الأبيض. لاحظوا غنبدا ندير في سقف آخر، نحدد ليه الأبعاد ديالو باللون الأبيض، لأن التلوين هنا هو اللي غيحدد لي المساحة ديال السقف. ولاحظوا توزيع اللون الأبيض كيفاش عطى الانعكاس ديال اللون الأول اللي درت على السقف، وكيفاش بان البعد في البيت. الآن بالسكين غندير خطوط وجذوع رقيقة باللون الأبيض، وأحيانا باللون الأزرق والبنفسجي والأبيض على الجهة اليمنى باش نعطي إضاءة للجذوع. لاحظوا بخطوط عمودية. الآن اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض غنوزع الثلوج الآن بفرشاة الأنجولو. غنبدا على الجهة اليسرى، ولاحظوا الضربات ديال الثلوج اللي في أوراق أشجار الصنوبر. كنحاول نمشي للجهة العليا من الأوراق ونحدد الإضاءة أو الثلوج، ونخلي واحد الزاوية مظلمة باش نحظى بتلوين الإضاءة وإظهار الثلوج في أشجار الصنوبر. لاحظوا العملية، وهذه المرحلة الأولى، لأن عملية الإضاءة الأخيرة غتكون باللون الأبيض اللي غادي يعطيني الفينيسيو وغيظهر لي الثلوج بارزة. نخلي الفراغات ما بين الأوراق باش يبقى دائما تبان ألوان العمق وألوان الظل والخلفية بفرشاة المروحة. الآن وبضربات رأس فرشاة المروحة نستمر في توزيع الثلوج بطريقة أخرى. لاحظتوا العملية ديال توزيع الثلوج الأولى درتها بفرشاة الأنجولو، الآن بفرشاة المروحة، وممكن تستعمل جميع الفرش في هذا التوزيع، إلا أنني كنختار الفرشاة المناسبة في هذا التوزيع اللي ما غاداش تعطيني عمل شاق وغتسهل عليا المأمورية، بحال فرشاة المروحة. كنحاول نضرب الضربات من الفوق وبرأس الفرشاة. لاحظوا التوزيع، ضربات خفيفة نضربها بخفة ونحاول نجرها نحو الأسفل. دائما نضرب ونجر باش تبان الوريقات كأن الثلوج منسابة
لان غتجي الوان اخرى هي اللي غتحدد ليا الثلوج في المنظر، اللي هي اللون الابيض. بطبيعه الحال راه غندير على لونين، ابيض والازرق، هاد البنفسجي اللي شفتو التركيبه الاولى، والابيض في الاخير. ولاحظوا بنفس الطريقه وبنفس الفرشاه توزيع خفيف لالوان الثلوج في اوراق اشجار الصنوبر. العمليه سهله بنفس الطريقه. كنحاول دائما نباعد الضربات باش نحظى بالانعكاسات الضوئيه وشكل الثلوج في اشجار الصنوبر. نغني المساحه لتحت بالاشجار وبالاوراق وبهاد الثلوج باش تبان الاشجار متماسكه وكثيره من التحت. كذلك بالنسبه للاشجار الاخرى نحاول نكرر اللون. الان اللون الابيض، وبدلت فرشاه الان، فرشاه الانجولو. فرشاه الانجولو كذلك كتعطيني ضربات جميله رائعه، كنحددها على شكل اقواس وكتنزل على الاشجار كانها ثلوج. اللون الابيض هنا غادي يمتص الالوان الاخرى. وشوفوا التوزيع ديالو ملي غنعمم اللون الابيض كيفاش غتترجم الالوان الاولى الى ثلوج مجرد اضافه اللون الابيض. وبطبيعه الحال دائما غادي نحاول نكرر اللون الابيض ونضيفه بكثره، لان الثلوج لها دائما لون ابيض في المنظر الطبيعي، الا ان قانون الانعكاس ضروري في الصوره كتكون مثل هذه الالوان، الا ان اللون الابيض كيبقى لون رئيسي في استقطاب الالوان الاخرى، خصوصا في هذا المنظر ديال الثلوج. لاحظوا العمليه وشوفوا كيفاش اللون الابيض ترجم المنظر الى ثلوج كيف ما شفتوا. كذلك الجهه اليمنى غندير نفس الطريقه، نحاول ندعم الجهه اليمنى باللون الابيض ونخلي الجهه اليسرى خفيف فيها اللون الابيض باش تبان حتى الانعكاسات الضوئيه، ولكن بقوه اللون الابيض. فرشاه الانجولو هي اللي كنوزع بها اللون الابيض، ودائما راه كنخلي نسبه ديال اللون الاول اللي كيف ما قلت خليط من البنفسجي والازرق والابيض. كذلك على اقصى الجهه اليمنى كنوزع ضربات باللون الابيض باش ناكد ثلوج في المنظر الطبيعي. ندير لون بني خفيف في الجذوع باش ناكد الانعكاس ديال الالوان الدافئه اللي في المنظر. ثم نعطي الان ظل ثلوج في البحيره باللون الاسود والبرتقالي. لماذا البرتقالي؟ لان البرتقالي راه في الخلفيه ديال المنظر، ضروري كيكون اللون الاسود فيه واحد النسبه ديال البرتقالي وحتى الاصفر، لان هذا هو القانون ديال الانعكاس. هنا خاصنا نديروا الالوان تاخذ من بعضها البعض، لذلك درت اللون الاسود كظل في البحيره وضفت لي اللون البرتقالي وشيء من الاصفر. لاحظوا هذه العمليه ديال توزيع الظل والانعكاس في البحيره. غندير اللون الاسود والبرتقالي ثم غنبلل الفرشاه بالماء وغادي نحاول ندمج اللون. لاحظوا مني غندمج اللون وغيدخل اللون خفيف في اللون البرتقالي والاصفر اللي كاين في البحيره، كيفاش غيعطي روعه تماما بخفه. ثم نملا ما تبقى من الفراغ باللون ديال الانعكاس الظل ونسرح اللون، ثم نضيف اللون تيركواز. لاحظوا لون تيركواز هنا درتو لان الانعكاس غيعطي هذا اللون في الصوره. ولاحظوا العمليه ديال توزيع لون تيركواز ازرق واخضر رائع كينسجم مع اللون الاسود. غنبدا في توزيع اللون الابيض في البيوت اللي في الخلفيه على الجدار وعلى القرميد كذلك. لاحظوا بضربات خفيفه باش ناكد الثلوج في المنظر الطبيعي، ثم نضيفها كذلك في البيت الكبير بخطوط خفيفه. الان غندير اشجار صنوبر اخرى بفرشاه المروحه. ولاحظوا الشكل هنا يختلف على الاشجار اللي درت، لان هاد الاشجار كذلك كاينه في المنظر. ولاحظوا الضربات ديال
فرشاة المروحة وكيفاش كتسهل عليا رسم أوراق أشجار الصنوبر بكل دقة واحترافية. لاحظوا دائما كنحاول نمشي بالقانون ديال الأبعاد ديالي. أشجار هنا صغيرة كاينة في مقدمة الصورة، الأشجار الأخرى صغيرة كذلك وكاينة خلف المنزل، هذه كتبان كبيرة الأخرى كتبان صغيرة. هذا قانون ديال الأبعاد. كذلك بالنسبة لهاد الأشجار الآن غندير حشائش باللون البني برتقالي وأحمر وأسود وشيء من الأبيض. درت به هاد الضربات ديال الحشائش غنديرها وسط الثلوج. ولاحظوا الفرشاة، شكل الفرشاة، ولاحظوا الضربات كذلك. كنحاول نحدد ليها واحد المساحة ونوزعها، وشوفوا الضربات وطريقة توزيع الضربات. نبدل الفرشاة الآن، فرشاة المروحة كذلك غندخل فيها ألوان أخرى اللي غتكون داعمة للألوان كالأزرق وشيء من الأخضر خفيف والأصفر، ثم ندير جذوع باللون الأزرق والبنفسجي والأبيض. وبفرشاة لسان الطير لاحظوا كندير جذوع رقيقة، نحاول نضربها على امتداد الثلوج اللي كاينه في الاسفل. وغنغني هاد المساحه كلها بهاد الجذوع الرقيقه وغنبدل فيها حتى الالوان، غندير الابيض وندير الازرق والبنفسجي واصفر. وشوفوا فرشاة لسان الطير كيفاش كتساعدني في هاد العمليه. لاحظوا دائما نغني المساحه كلها بجذوع رقيقه، غادا تعطيني حتى جمال للمنظر. ونمشي نوزع كذلك جذوع باللون البني وسط المنظر وفي الجوانب. نحاول نغني هذا المنظر بهذا الجذوع. تنوع لوني رائع غادي يدعم لي المنظر في تنوع ديال الالوان. لاحظوا ثم نمشي للبيت الان، غادي نوزع اللون زيتي. لاحظوا لون زيتي وغنضيف ليه لون بني خفيف مع اضافه للون الاصفر والابيض والاسود. نحاول نحدد الالوان ديال الجدار والانعكاسات اللي كاينه هنا في الجدار في الحوائط ديال المنزل. لاحظوا لون زيتي مع بني وفرشاة الانجولو. ونحدد بعض الابواب والنوافذ باللون ابيض وازرق ولون زيتي ولون بني. نحاول ندير كوكتيل ديال الالوان هنا باش نبين الجدار ديال البيت، نبين الشكل البعد الثلاثي ديال البيت. لاحظوا اللون الازرق هنا والاخضر واللون الاصفر اوكر. ندير خطوط باش نبين اخشاب في البيت بفرشاة لسان الطير وبفرشاة الانجولو. نحاول نخدم بجميع الفرش على هذا المستوى. لاحظوا رسم طاحونة ديال الماء بشكل دائري وبخطوط متقاطعة، ونحدد لها زوايا ديال الإضاءة وديال الظل. لاحظوا اللون الأبيض كذلك، بعض الروتوشات باش نكمل البيت. ثم النوافذ باللون الأسود. لاحظوا ندير مربعات فوق لتحت. المهم خاصني ندير جميع التفاصيل ديال هذا البيت بدقة. كاين أخشاب أعواد في البحيرة باللون بني متوازية. لاحظوا ندير لها خط متقاطع، سياج بحال السياج كاين في الجوانب ديال الثلوج، كذلك أعمدة داخل البحيرة. لاحظوا نحاول دائما ندير رتوشات نكمل بها ونفيني بها تفاصيل هذا المنزل. وراني حاولت ما أمكن باش نقرب لكم المشهد وتشوفوا التفاصيل. غندعم لون الظل اللي كاين في الانعكاس ديال الثلوج في البحيرة باللون الأسود. لاحظوا كيفاش غندير لهاد ضربات ديال اللون الأسود خفيفة باش نحاول نغمق الألوان اللي كاينة في الانعكاس. لاحظوا وهاد الضربات ديال اللون الأسود غادي تعطي يعني نظرة أخرى للانعكاس.
بعض الروتوشات ديال اللون الابيض اللي غتبين لي الثلوج وانسياب الثلوج على البيت. ولاحظوا ضربات خفيفة جميلة رائعة غنحدد بها لموتيف وتحديدات ديال البيت والتفاصيل الأخرى. وضروري من هذه العملية باش نفيني كاع الضربات ديال التفاصيل ديال البيت، خطوط عمودية، بعض الانعكاسات، بعض الإدماجات، وهكذا. الآن نوزع لون الثلوج على أشجار الصنوبر اللي درتها في الأخير بفرشاة المروحة. نوزع ألوان الثلوج دائما اللون الأبيض واللون الأزرق والبنفسجي، ثم ندير إضاءة للأعمدة باللون البني خفيف، وما تبقى غيبقاو روتوشات ديال المدخنة اللي كاين في البيت وبعض الثلوج باللون الأبيض على الأعمدة وعلى الأخشاب اللي كاينة في البحيرة. ولاحظوا العملية ديال توزيع الثلوج باللون الأبيض وفرشاة لسان الطير. ونزيد ندعم الجذوع اللي درت في الأول باللون الأبيض والأزرق، ثم نبدأ نوزع بعض الشظايا وتطاير بعض الثلوج في البحيرة بفرشاة لسان الطير وبخطوط أفقية. الآن غتبقى لي بعض الروتوشات غنغني بها المنظر الطبيعي، منها الانعكاسات اللي في البحيرة باللون الأبيض. لاحظوا بفرشاة لسان الطير ندير بعض الثلوج منسابة متطايرة، وبلسان الطير أو فرشاة لسان الطير غندير بعض الخطوط غتبين لي كذلك الثلوج في البحيرة. لاحظوا العملية ديال التوزيع ديال اللون الأبيض وديال الخطوط. السكين غندير خطوط أفقية غنختم بها المنظر الطبيعي ديالي. كنتمنى من الله في هذه الحلقة تكونوا استفدتوا وعجبكم المنظر الطبيعي. ومرة أخرى كنشكر كل أحبابي اللي كيتواصلوا معايا وكيدعموا القناة ديالي من قريب أو من بعيد بالتعليقات وبالهدايا وبالبارطاج وبالملاحظات والانتقادات البناءة. وكنتمنى من الله تكون هذه السلسلة ديال الدروس مفيدة، وكنطلب من أحبابي يسامحوني اللي ما لبيتش لهم الطلبات ديالهم في مواضيع ديال الرسم، وإن شاء الله بإذن الله نيتي أنني نستجب لكل الطلبات، ولكن هذه مهمة شاقة. عذروني لأنني كنحاول ما أمكن نوجد لكم حلقات في وقت ضيق وفي ظروف قوية جدا، لذلك كنعتذر لكم دائما يا أحبابي، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى تعذروني كذلك. ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس والبارطاج ديال هذا المحتوى باش تدعموا القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.